السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المتابعين ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. المهم جيت دابا المتابعين ديالي غادا نجبد، راه جبدتو كسكسو الاحمر اللي كتصايبوا لي مرت خويا، الله يجازيها بخير، الله يجازيها بخير. وغادا نديرو سميتو سيكوك، وجبدت حتى الفول ديال المغرب. المتبعين ديالي انا واحد ال congélateur عندي ما شاء الله كله من الاشياء المغربية، اي شيء دورتي عليه، اي شيء دورتي عليه مغربي تلقاه عندي، اي شيء جاك على بالك وسولتيني عليه تلقاه عندي في هذا ال congélateur، اي شيء، ثلاجه، اي شيء فيها. الحمد لله، اللهم دومها نعمه واحفظها من الزوال. المتبعين ديالي هذا هو الفول ديالي، هو جبدته راه كان عندي في سميتو، هانتوما يبان لكم، يعني راه كان في ال congélateur شتا مصيباتو لي الوالدة فاش جات معايا مسكينه الله يحفظها ليا. انتو عجلت لي الحمر في مرة بوحديتو، حيدت لي اللي فيه سميتو هانتوما، يعني ما شاء الله الله يخليها لي ويخليكم والديكم. والكسكسو ها هو المتبعين، شوفوا الحبات كي دايرين، ها انتم نقرب لكم باش تشوفوا. ها انتم المتبعين شتا الحبة على الحبة بحالو بحال البركوكش. دابا عاوتاني نشركوه معاكم ما شاء الله. راه درت هادشي وعاد هادشي راه بزاف. انا كنفوروه، كنديرو في علبة وكنديرو في congélateur، كل كيلو كدايره بوحدو. انا خديت منه باقي منه شوية غنرجعو. ها انتم المتبعين ديالي، يلا خليكم معايا ان شاء الله باذن الله، تابعوني ان شاء الله. كما كتشوفوا المتبعين دابا هذا ديالي ها هو غسلته، ندير شوية د الماء في القدر. يلا خليكم معايا. هانتوما غنمشي نجيب شي قرعه ولا شي حاجة باش ما كتزرقش ليا، واخا راه هي ما غاداش تزرق هاد النوعية شفتوا. وغنجيب شوية د الملح هكا شوية، غادا ناخذ هاد الكسكسو. شوف راني بعد ما غسلته كيتحيد داك الجلوف كالوم كاملين ديال داك الزرع، ما بغيتش عاد راه ما كاينش اللي كيعرف يغسل. شوفوا غسلته، شوفوا الكسكسو كي داير، الله يجازيها بخير مرات خويا. راني كنصور لكم غير بيد ديال المتابعين ديالي. ما عرفتش واحد العصا ديالي فين حطيتها. شوفوا راه تبارك الله كسكاس عليني مثاله. ها انتم المتابعين صافي، نضيعوا حتى شي حاجات شوية اللي باقي، هو خديته بيدي حطيتها. ودابا غنغطيها، هذا راه inox ما غادي يوقع له والو، شوية اللي باقي حتى هو. وغندير هكا شوية د الملح. وغادا دابا المتبعين ديالي هانتوما غادا نشعل عليها النار وغادا نخليها تفور. نمشي نجيب شي حاجة وغادا نصب واحد الطريفات ديال الدجاج ديالي، ها هما غير الدجاج بوحديتو لان غير بوحديتي جبت لي غير جوج طريفات ما كتشوفوا. غادا نديرهم، المهم شوف باش غادا نديرهم، نقدر نديرهم بالزبيب، نقدر نديرهم ب l'haricot، المهم غنشوف نقدر نديرهم ب l'haricot. المهم انا باش ما كان غنكمل معاكم المهم هذا الفيديو المتابعين ديالي. المهم المتابعين ديالي بعد ما قشرت البصله ديالي كما كتشوفوا هانتوما، البصله ديالي هي قطعت على هذا الشكل، غنديرها بالخضار، غنديرها بالزيزر وبال haricot. هانتوما البصله، الدجاج ديالي غير ثلاثة القطيعات، هذا راه غير الظهر ديال كما نقولوا الرقبة. عندي الخرقوم، لا جنجبيل، كركم، الملح، زعفران شعره، القزبر بودره، الثوم بودره، فلفل اسود، ثلاثة الحبات ديال الهيل، والزيت ديالي ها هو درتها، القدر ديالي ها هي المتبعين ديالي كما كتشوفوا، والزيت ديالي ها هو ان شاء الله اللهم بارك. انتم المتبعين راه كنصور لكم بيد معليش. غادا دابا الزيت ديالي هو كيسخن، وغادا نكب عليه دفعه واحدة هاد البصله. نتوما بقاو هاد الحبات انا غنحيدهم بيدي ماشي مشكل لان كشاده بيد. ها هما درتهم، شفتوا المتبعين ديالي صافي. وغادا ندير عليهم غير شوية يصهد، وغندير عليهم الدجاج، وغندير التوابل دفعه واحدة. ندير المتبعين شوية د الليمون مصير، حيت انا دائما كنطحنو. دابا راه قريب يتسالى ليا، عاد نجبد من ال congélateur ونطحنو. دابا هانتوما راه منين غطيتها ما فتحتهاش، شفتوا المتبعين ها البصله شوية بقات كتنزل. دابا غندير داك الطريفات ديال الدجاج. نتوما نحيدهم، نحيد لان غير بوحديتي المتبعين ديالي. وشوف شكون اللي كتاب، انا كنقول بوحديتي، واللي مكتاب ياكلهم معايا مرحبا، الف مرحبا. راه بعض المرات كتكوني دايرة شي حاجة غير على حسابك حتى تيجيو شي اللي قلت لكم الرقابة. ها هي تقلبت. هادشي اللي كاين المتبعين ديالي. غناخذ شوية ديال هادو اللي قلت لكم، شوية ديال الليمون مصير، ها هو خديت معلقه، ها هو شفتوه. دابا شوية وغادا نضيف التوابل الحين. وشوفوا الكسكسول هذا، ها هو المتبعين ديالي، كنت دايرة غير شوية، بقى غير شوية وزادت عاوتاني شوية اخرى، خصني ما يتحيدليش من الثلاجة. انا شوف راه مقبيله هو كيفيض ما شاء الله، يعني كيبوخ، انا كنقول كيفيض. شفتوه ما شاء الله تبارك الله. دابا غندير له غير شوية د الماء وشوية د الملح، واخا راني دايرة فيه الملح حتى هو غادي نعاودوه. ايوا هادشي اللي كاين المتبعين ديالي. يلا خليكم معايا لما نصوبت ندير حتى التوابل قدامكم. خصني نهرس هاد شوية الزعفران غير بصبيعاتي هكا المتبعين، باش ما نلوحوش هكاك صايم، ماشي مشكل. واخا نضيف معاه الملحة ماشي مشكل، باش المهم كنحكو في الكف ديالي لانه شاده بيد، داكشي علاش المتبعين ديالي. يلا ها نتوما بسم الله. ملي كنعري بحال هكا كنقلب هاد القدر في هذا باش ما كت، بسم الله دفعه واحدة. يلا ها نتوما معايا لما نحرك. ها l'haricot ديالي المتبعين، انا نقيتها ما كنسلقهاش، ودرت واحد الحبة د الجزر وواحد الحبة د البطاطس، ما كنبغيش انا البطاطس، mais غير درتها هكا وصافي. ها المفضلة عندي، ها هي الحمر ديالي في الكوسه، courgette. انا كنحماق على شي حاجة سميتها ال courgette، هذه اللي كتعجبني انا، كثرت منها كيف ما كتشوفوه ما شاء الله اللهم بارك. ودابا غادا نمرق القدر ديالي، انا جبت الغلايه ديالي طايبه ما شاء الله، هانتوما ما شاء الله. ندير شوية د الماء مرة واحدة. يلا دابا غنرمي الخضيره ديالي، غنرمي ال courgette الاول هانتوما ان شاء الله اللهم بارك. هانتوما وغادا نرمي الزيزر الاول عاود، وغادا عاد ندير الكوسه شوية على ما تغلى، وعاد ندير الكوسه. يلا وغادا نسد القدر. يلا خليكم. ها نتوما المتبعين ديالي، راه دابا غلات وغلات ما شاء الله. نتوما نقص عليها النار باش غادا نسوس هاد الخضيره الاخرى ديالي. نتوما راه نقصت عليها وغنسوس هاد الخضيره نتوما ان شاء الله اللهم بارك. واخا انا راه باقي ما غناكلش دابا المتبع، لان فطرت الفطور ديالي متاخر، وملي كنفطر فطور مزيان يعني مدخله فيه فواكه وخضار ما شاء الله. دابا غنزيد شوية د الربيع صافي وغنسد عليها، ندير شوية د الربيع من الفوق وغادي نسد عليها كما كتشوف. يلا تابعوني. انا الربيع عندي راه مقطع المتبعين، هانتوما هزيتو بيدي كما كتشوفوا، الربيع عندي مقطع. دابا غنسد عليها وغنمشي نصايب فواكه، راه تا هما غسلتهم، والسلطة غنخلي كلشي جاهز حيت غنقدر نخرج، بغيت ناخذ شي حاجة من واحد السوق، غنقدر ندير فيديو بوحديتو، وان شاء الله فاش نرجع ونبغي ناكل غنشارك معكم ان شاء الله. دابا كيف ما كتشوفوا ها هي السلطة ديالي، هذا الجرجير، طوماطوم، واحد شوية د البصل، درت غير خياره وحده هي حتى حطيت جوج، كتبقى لي غير هكاك. وغنقطع شوية د الفواكه، وكنت حكيت غير حبه وحده د الزيزر وليت اضطريت غنزيد حبه وحده اخرى نحكها، كنديرها مع العصير ديال البرتقال، راه معروف ما كاينش اللي ما كيعرفوش. وغنقطع هادشي اللي متواجد عندي في الفواكه، غنديرو عندي واحد l'avocat، عندي شوية د العنب، عندي الموز غندير جوج حبات، عندي باقا حبه وحده باقا ليا، جوج حبات ديال التفاح، هادشي اللي عندي متواجد غادا نقطعوه. يلا خليكم معايا غنمشي نسوس معكم داك الكسكسو تشوفوه ديال السايكوك كما قلنا. دابا غادا نخويها المتبعين ديالي وغادا نرجع معاكم، خليكم معايا. هانتوما ها الاناء ديالي اللي فين غادا نخوي فيه، ها هو كيف ما كتشوفوا. يلا خليكم معايا، غناخذ نخوي لان كنصور بيد وكندير بيد وغتشوفوا. كما كتشوفوا المتبعين، شوفوا الصهد اللي كيخرج منه ما شاء الله، اللهم بارك. كنحط المعلقة، شفتوه ها الفول، شوفوا الكسكسو، شوفوا الحبة، عند الحبة ما شاء الله، يسلموا الايادي مرت خويا. حتى انا كنديرو هكا ما شاء الله. ملي كتبغي مسكينه تكسكس لي تنقول لها عافاك انت عارفاني تنبغي الحبة على الحبة. شفتوه كنت غادا ندير له الماء ساعة، لا ما غاداش ندير له المتبعين حيت غسلته مزيان، حيت كيكون فيه داكشي ديال الزرع ديال الشعير، داك الجلوف. ملي غسلته مزيان ولا يعني ما في داعي نزيد باش نخليه فين يشرب اللبن، فاش نحطه فين يشرب اللبن. ايوا هادشي اللي كاين المتبعين ديالي. كيقرب يتسالى كنولي نوجد واحد اخر. قلت علاش لا، كنشوف الناس كيشاركوا اي شيء، قلت علاش لا ما نشاركوش مع المتبعين ديالي. نشوف دابا الملح، وقيلا ما غاديش نزيد، لا ما نزيد حتى حاجة المتبعين ديالي، صافي. دابا غنطفي على هادي لان خليته طاب المتبعين ديالي بزاف ما شاء الله، راه من قبيلة واني راداه. ايوا هادشي اللي كاين. شوف الفول ما شاء الله. يلا الكيده ديالي انا طفيت عليها، الكوكوط ديالي كتصفر. نمشي نقطع دوك الفواكه. الخيار راني حكيت ودرتو مع الزبادي، حكيت غير وحيده ما بغيتش نكثر، كيبقى لي داكشي هكاك غير كنبقى نرمي، حرام التضيع، النعمة ما ترمى. قررت نبقى ندير بشوية شوية، غنحاول نغير راسي، واخا ما كنعرفش ندير بشوية ابدا، ولكن غنحاول ان شاء الله. كما كتشوفوا بعد ما راني كملت الحمد لله، خويت المجله ديالي كانت عامرة. الجرجير هذا ونقيته، كنقيو نديرو في الكيس هكا. الفواكه ديالي وما قطعتهم ما شاء الله، اللهم بارك كما كتشوفوا. المهم داكشي اللي عندي تواجد الحمد لله والشكر لله. هانتوما بقى عندنا درت فيها شوية الليمون، من بعد عندنا هذا، هذه السلطة ديالي هي قطعتها، هذا الزيزر ديالي هانتوما ما شاء الله، الزيزر البرتقال ما شاء الله اللهم بارك. كما كتشوفوا ما كاينش اللي ما كيعرفوش، كيجي غزال غزال في صراحة الله. يلا وغادا نكب، غادا نشوف لان منين دايرة هنايا البرتقال، غادا نشوف شنو نضيفه هنايا. انا مولفه ندير البرتقال، تيعجبني هاد الفواكه بالبرتقال، ولكن دابا غادا نشوف شنو غادا ندير معاهم. اما ندير غير العسل بوحدو نخليهم هكاك، لان درت هنا الليمون برتقال، ما يمكنليش كلشي نديرو بالبرتقال. الشلاضه ديالي قطعتها، الاخرى انا غسلتها وغنخشيها، البصيله انا درت غير نص بصيله، خياره انا درت غير خياره وحده، كتبقى ليا هكاك وغير كنرميها. يلا دابا انا غادا نمشي نصلي وغادا نخرج، وفاش غادا نجي نتعشى غنشارك معكم المتبعين ديالي. يلا شكرا لكم، انتظروني ان شاء الله في نهاية الفيديو. المتبعين ديالي بعد ما ساليت دابا غادا ندير البخور ديالي. ساليت كلشي، جمعت المطبخ ما شاء الله راه مراج مجموع وكل شيء. حق الغسالة خشيتو كما كتشوفوا، اللي سميه شفتوا البوطاجي راه فاضي ما شاء الله اللهم بارك. دابا غادا نبخر شوية، غنبخر غير بلبان الذكر، ولكن غنبخر بلبان الذكر ومن بعد غندير شوية ديال العود ندخلوه لغرفتي. كيعجبني لبان الذكر، كيعرفتوا المتبعين ديالي لبان الذكر كيجي في البخور زوين، هذه نصيحة كيعطي واحد الطاقة صراحة الله زوينة. شفتوا المتبعين ديالي ما شاء الله. دابا غنديه للمجلس ديالي وهانتوما معايا، نتوما كلشي ما شاء الله مرتبين المتبعين ديالي. مسحت الغبار ما شاء الله اللهم بارك. نحطو هنا في هذا المجلس شوية. شوف راني طافية النور المتبعين انتوما، وغنولي نديه المجلس اخر، غنطفي المكيف هذا نشعل واحد اخر. يلا خليكم معايا. دابا انا جبت حتى هنايا المتبعين لهذا المجلس حتى هوايا، كنت تعرفوا واحد ما عنده لا اطفال لا حتى شي حاجة، كلشي مجموع كلشي مرتب المتبعين ديالي. ايوا هادشي اللي كاين. غندي عاوتاني المجلس الاخر، هذا مجلسي مغربي اش جالس كيقول لي في المجلس المغربي. انتم المتبعين عاوتاني جبت لهذا المجلس العربي. شوفي الزوج راه خلى المكيف هنا مشعول، والله الا خلاه مشعول غنطفيه، راه من البارح هو مشعول. شفتوا المتبعين ها انتم، والله ما شعلته لقيته مشعول حيت البارح كان تيدور هنا في شي كتب. ايوا هادشي اللي كاين، غادا نطفيه ما كاينلاش. ها هو طفيته شفتوه ما كاينلاش. دابا صافي غندير بوسط الدار عاوتاني، طفي النار، دير بوسط الدار شوية عند الباب، دخلات الباب. اللي عنده لبان الذكر صراحة الله راه ماشي زعما في المملكة العربية، يعني في الدول الخليج هو اللي كاين، راه حتى عندنا في المغرب كيتباع لبان الذكر في اي بلاصة يا المتبعين ديالي، والله في اي بلاصة كيتباع. نتوما دابا غندي نحطو عاوتاني، نخليه هنا في المغسلة شوية. ها هو حطيته في هاد المغسلة هنايا كما كتشوفوا، خليه شوية جنب هاد المغسلة وعاد نديه للطاوله اللي عند دخلة الباب. دابا باركه عليه، غنديه نحطو هنا شوية. هانتوما خليه هنا شوية يعطر كلشي. الغرفة النوم ديالي لا المتبعين، انا بغيت نبخرها بالعود حتى يتسالى في مرة عاد نولي نشعل العود. يلا المهم نطفي معاكم النار على قولة الله كبر كبيرة. دابا راه العشاء المتبعين ديالي، غادا نخرج نضرب دوره حتى نرجع. عشايا طايب كلشي جاهز الحمد لله، شكر لله. يلا خليكم معايا، طفيت النور ونمشي لغرفتي على ما دوز داك العود ونبخرها حتى هي. ايوا كيف ما كتشوفوا المتبعين ديالي، دابا غناكلو شوية سيكوك. ها هو ما شاء الله، انا درت ديالو ديال تحياتي للناس د ولاد حميد، ما شاء الله ما شاء الله. واحد مرسيكوك ضروري كيتكمل له بكري بحال ما هذا اللي كيدير فيه هو الفول. انا بيدي كنمشي كناكل عنده جوج عاد كنوض من حداه. ما شاء الله، اللهم بارك، اللهم ديمها النعمة وحفظها من الزوال. يلا المهم غادا نخرج وغناخذ معكم لقطات وحتى نرجع ونتعشى. دابا المتبعين ديالي انا غادا نعطر هاد السلطة، هاد الليمون ديالي ها هو، شفتوه ان شاء الله. خذ معلقه السلطة، ما كاينش اللي ما كيعرفش يعطرها ان شاء الله. فقط كنشاركو معكم مشى ليها بس واحد لتحت، ماشي مشكل. شوية الملح، شوية زيت زيتون، كل واحد شنو كيدير. ما هو من الافضل زيت الزيتون اللي متواجد، شوية الابزار، فلفل اسود شوية بس. كيف ما كتشوفوا غنزيد شوية العسل هنايا في هذا، وغنزيد شوية هنايا في هاد الفواكه ما شاء الله. يلا وغنخلطهم ونرجع معاكم. كيف ما كتشوفوا المتبعين ديالي، دابا انا كنحطهم في سميتو هاد المبردات ديالي ما شاء الله، الزيزر والليمون والقرفه، كنزيد معاه انا العسل. الناس كيديروا السكر ولكن كل واحد ما نعرف. هانتوما دابا نحط ان شاء الله. خلطت داك العسل وداكشي، ولات اللون خضر بداك لافوكا كلها دارت، ماشي مشكل. اهم شيء طلقنا لنا الفوائد ديالها هنايا. هذا الخيار، الزبادي، شوية د الملح والزعتر، كيجي تا هو غزال. يعني كلهم هادو مبردات سلطة زويونه. نقسمهم على ثلاثة سميتو اللي عندي. دابا انا غادا نحل، ما عرفتش واش فيها الماء واش نشفت، الله اعلم. حلوها نحلها معاكم المتابعين. نشوف المريقه بنين ما شاء الله. هانتوما كتشهي. يلا على ما نحط وانا معاكم. هانتوما المتبعين انا حطيت ما شاء الله اللهم بارك. يلا نوريكم التقديم في الطبلة. ها الخبيز ديالنا ما شاء الله، الخبيز ديالنا ما شاء الله اللهم بارك. يلا وهانتوما معايا كلشي شاركناه معكم. يلا مع السلامة، فيديو اخر ان شاء الله. j'aime j'aime partagez.